اللي تابعه لايها الناس المواطنين اللي يمشوا معاها، بما فيها التراكتور تاعهم هما خدم. ان شاء الله ماشي مشكل. ماهيش تابعه لهذا. donc هادو ممر عمومي. Donc هذا هما les instructions de monsieur Wali. Donc l'avancement pour le moment سي الوالي c'est un avancement suffisant ويشرف. عاونهم انت من يكون opposition، ماشي تهضر مع المدير تاعك، تهضر مع رئيس بلديه ولا مع رئيس دائره. ناس التغيير. انتم service technique تاع la دائره. فلاحة ثاني نحضروا معاهم. عندهم donc حنا le chantier il est approvisionné 100%، donc ما عندناش مشكل، l'entreprise sur place كما يقولوا على قدم الوساق. والبارح la semaine هذه كان عندنا لقاء مع المواطنين تاع الجهة هذه سيدي الوالي، donc طرحوا لنا واحد الانشغال، الانشغال تاعهم على مستوى الوادي لهنا. Il y avait un collecteur ancien qu'on va se raccorder. Le collecteur هذاك في سنوات سابقه وين تكسر بالضبط، البلدية دارت واحد le curage وتكسر le collecteur هذاك وخلاو الوضعية على حالها. حنايا dans le cadre de l'opération هذه on s'est engagé سي الوالي voilà pour prendre en charge la partie هذيك مع l'entreprise، وهكذا نتهناو من منطقة الظل اللي حوالي فيها 1800 ساكن. هذا يا سيدي بصفة عامه. كاين المواطنين اللي يسكنوا في المنطقة هنا يخدموا لكم في ها؟ كان بيخدموا لنا في الزيتون. وعلاش ما همش يخلوهم يخدموا في الفلاحين هنا؟ ما خلوهمش. اصحاب الارض. إيه. يخدموا. ما يخدموهمش دوك يروحوا هما. هما هنا يخدموا كيف؟ إيه. لازم يخدموا انا رزق وهات لك انا حاجتين. لا بصح راهم يخدموا في ال piste، ما يضروا حتى واحد، ما دخلوا الارض تاع اي واحد، ما تعدوا على اي واحد. واحد ما تعدوا على كيف حتى ما واحد. خلوهم؟ يحلوا ما خلوهم يخدموا كيف؟ انا نعانوا. وقفوا معاهم بعد. اي خلاص ماشي مشكل، انا نعانوا سيد الرئيس ماشي. فكروا في المقاول هذا. ايه. كيف نطولوا عليه؟ هاو يهز قشو ويروح. صح. لا شو اللي خاسر؟ احنا الخاسرين. هاي صح. والله احنا. وقفوا معاه برك. اي صح. ها اللي يقول لكم هذا الغاز عندكم هنا؟ عندنا الغاز. عندكم الغاز. عندنا الغاز. لا، خاصنا الطريق. خلوه يخدم ال assainissement. اي خلاص. إيه، صح. خدموا لكم الطريق، خدموا التروطوار، خدموا لكم الضوء، خلوه يخدم ال assainissement. ها؟ إيه.